اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شايفين من أول الفيديو احنا أكيد هنعمل ايه وأكيد عرفتوا. النهاردة الخميس هنعمل ايه؟ الأكلة المعتادة، أي نوع خضار بصلصة. بصلاية وقطعيها على ايدك وانزلي لي بيها في حلة على النار. هنا حلة تانية على النار وفيها مية بتغلي. معايا لحمة وبامية وبصل وفصين توم اهو. نزلت بالبصل على النار وهبدأ أشوح فيها زي ما انتوا شايفين كده. أنزل عليها بالهراسة بفصين توم. أنا عايزاهم رفيعين جدا، ناعمين جدا عفوا، على أساس كده عملتهم في الهراسة. انزلي لي بمعلقة ملح تدبلك وتلون لك البصلة بسرعة أهو. أهو زي ما انتوا شايفين كده. هدبل البصلاية بتاعتي لحد ما تاخد اللون الجولد، اللون الذهبي معاكوا أهو. انزل بنص كيلو طماطم معصور في الخلاط ومتصفي، اهم حاجة متصفي. حط تحتيها 100 خط. طول ما الطماطم بتاعتك متصفية الصلصة بتاعتك رايجة وحلوة. المية برضو مغلية، هتاخدي شوربة قوية. الشعر ده ولا ايه؟ بس والله التركات دهيت بتفرق جدا في الاكل. شايفين المية كانت بتغلي، انزل باللحمة المسام بتاعتها تتسد، والشوربة مش هيبقى لونها غامق ولا هتبقى وحشة، وطعمها هيبقى حلو جدا. ادي الصلصة غليت معايا. اول ما الصلصة بدأت تغلي معايا انزل في المرحلة دي بمعلقة سكر. ليه يا ام اياد؟ السكر بيعادل الطعم وبيشيل الحموضة. اي نوع من التسبيكات او الصلصات حطي معلقة السكر اهو. كده غطينا الحلة ووطينا عليها وسيبناها. تعالوا بقى نشوف اللحمة ايه اللي حصل لها. طلعت ريمة، لونها غتم، عملت ايه؟ هنشوف. شايفين في طبقة على الوش بيضة، في ريمة، في لون غامق في الشوربة، ولا اي شيء من هذا. ما فيش غير شوربة رايجة انزل عليها ببصلاية وطماطماية. لحمة بالنسبة لي في شوربة في يوم الخميس مفيش افتكاسات. بصلاية طماطمية معلقة ملح معلقة فلفل اسود وشكرا، مش اكتر من ده. اديني عريت الحلة بعدها ب10 دقايق تاني عشان اوريكم روجان الشوربة اهو. ادي طريقة سلق اللحمة. حابة تكملي سواها في الشوربة تمام وزي الفل. حابة نص سوا وتنزلي بيها في الصلصة تمام وزي الفل. هنا نزلت بمعلقة الفلفل اسود وهسيبها نص سوا في الشوربة. هنا عملت عملية تبديل للحلل وجبت الصلصة قدام. الصلصة اتسبكت وطلعت السمنة بتاعتها على الوش، بس أنا مش بحب الدهون كتيرة يعني، فمش واضحة قوي. فحط الدهان اللي انت بتحبيه. انزلي لي بقى بيها في اللحمة وقولي لها عيشي مع نفسك. هنا البصلاية بحبها سليمة في الشوربة، وأول ما برمي نوع الخضار بنزل بالبصلاية معاه، تاخد غلوتين مع الخضار وبعد كده بشيلها. ونزلت باللحمة. ولو وصلت لحد هنا معايا اعملوا لي ايه؟ انتوا عارفين هتعملوا ايه. اعملوا لايك اهو. اهو زي ما انتوا شايفين خلصت الصلصة بتاعتنا ونزلنا بيها في اللحمة، وهننزل عليها بكبشتين شوربة وهنسيبها ونوطي عليها. حلة على النار فيها معلقة سمنة اهو زي ما انتوا شايفين، وانزل بيها في الشعرية. رز بشعرية، يعني الشعرية اكتر من الرز ده بالنسبة لي. انا بحب الشعرية كتيرة جدا في الرز، تديله طعم حلو وتستعالي. انا بحب كده، فلو هتجربوه بالطريقة بتاعتي هيعجبكم. معلقة ملح تحمر لنا الشعرية بسرعة زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي. وجلبي في الشعرية لحد ما تاخد اللون الجولد اهو. اخدت اللون الجولد بتاعها.
هنا كنا أكلنا والحمد لله، وأنا بمنتج في الفيديو فبشرب الشاي. اتفضلوا معايا يا حبايبي. اهو هنا الشعرية أخدت اللون اللي هي عايزاه. أنزل بالرز المغسول، رز مغسول ومنقوع ومتصفي وزي الفل اهو. شايفين معايا الشعرية كتيرة ازاي؟ اشوح الرز، اخليه يتغلف كله بالسمنة اللي انا حطاها، وانزل عليه بالشوربة. هنا لازم اصفي الشوربة طبعا، في فلفل اسود وفي بصل وفي طماطم، فلازم اصفيه عشان لون الرز يبقى فاتح وحلو اهو زي ما انتوا شايفين كده. هنا زدنا الرز في سنتي فوق الرز عشان الرز يطلع مفلفل وحلو معاكي، ولو يتبقى منه شوية خلينا متفقين لتاني يوم أو في الفريزر يفضلوا مفلفلين وحلوين. الرز هنا وطيت عليه، وتعالوا هنا معايا للتسبيكة. هنا اللحمة خلاص كانت وصلت لمرحلة استوت لحمتنا. أنزل بالخضار بتاعي النهاردة وهو بامية وواحد فلفل حار، بيعلي التيست وبيدي نكهة حلوة، وممكن تقطعيه بس انا ما بحبش عشان خاطر الاكل ما يبقاش شطة خالص عشان اولادي اهو. اهو زي ما انتوا شايفين اغطي وغلوتين 3 ما فيش 7 دقايق والبامية دي هتكون استوت وزي الفل. هنا الرز كان اتشرب، اهد عليه النار واسيبه. وما تنسوش اللايك فضلا وليس امرا. هنا الرز بتاعي استوى، شوفولي بقى الجمال. شايفين الشعرية كتيرة فيه ازاي؟ هو كده اللي بيرضيني، الشعرية كتيرة في الرز ده مية مية بالنسبة لي اهو. نبدأ بقى نغرف، والبامية استوت شايفين لونها اهو، والبصلاية اهي نزلت بيها اهو. ولا اسهل من كده، كلكوا شطار وحلوين وبتعملوا، بس التركات دهيت بتعلي التست خالص في الاكل، وخاصة اللحمة. يا ريت تسلقوا اللحمة زي ما انا عملتها كده بالظبط، يا ريت تاخد طعم افضل من اي طعم قبل كده اكلتيه في حياتك. هنا بقى عشان ولادنا ياكلوا، ابني خاصة يعني ان هو ياكل، فقلنا العين بتاكل قبل البوك، فجبت بولة وهطبع الرز فيها واحطه لهم. على فكرة والله مش عشان التصوير، هو طبعا اكيد عشان التصوير، بس انا على طول بعمل كده، واللي عارفني وداخل بيتي عارف ان انا بهتم بالتفاصيل دي لولادي اهو. هقلب بولة الرز، ولا اسهل من كده، وكلكم شطار وعارفين برضو اهو زي الفل. هطبع الرز كله بالطريقة دهيت، لكل واحد الطبق بتاعه. وهنا بقت البامية وجمالها الله علي، أول مرة أعملها السنة دي على فكرة. وده مش كتير، ده ربع كيلو، ده ربع كيلو على نص كيلو طماطم على بصلاية متقطعة، عشان احنا أسرة صغيرة، أنا وأولادي 2 وحماتي 4. ربنا يدومها نعمة في حياتي يا رب. ادعوا لها بالشفاء، وادعوا لها ربنا يخليها لنا وتفضل دايما فوق راسنا، وما نتحرمش من وجودها في وسطينا أبدا أهو. كده غرفنا طبقين بامية على جدينا اهو، واكلنا وطلعنا حبة مخلل قليلين. مش معنى ان انا مطلع كده يبقى مفيش، لا، بيوتكم عمرنا بالخير وبيتي يا رب، بس بطلع على جدينا اهو والله، واتبقى منهم حبة المخلل دول. هنا الاكل بتاعنا كان خلص، وشطبنا مطبخنا ونضفنا بوتاجازنا اهو. شطبنا المطبخ، وبشارك معاكم رخامتي، وهي محبش اي كركب على الرخامة، انا طبعي كده. ورصينا مواعيننا في مطبقيتنا اهو زي ما انتوا شايفين، ولا اروع من كده، ولا كأن ولا طبخنا ولا كأننا عملنا اي حاجة. اقفلي المطبقية بتاعتك يا ام اياد وتعالوا لي هنا. ابني عايز توت، طب اعمل ايه يا ماما؟ انا عايز توت. قلت له خلاص يا ايوده روح هات التوت وتعالى معايا. تعالى يا بابا عرفك التوت يتغسل ازاي. غسلت التوت تحت المية المفتوحة اكتر من 10 دقايق، واغسل واكب واغسل واكب. هنا بقى اعمل له نجع، شوية مية من الحنفية ومعلقتين 3 خل، ويلا يا اياد شوف التوت بيتغسل ازاي. ليه يا حبايبي شاركت معاكم الفيديو ده؟ احنا في فصل الربيع، وشجر التوت منتشر، واولادنا بيبقوا تحت الشجر، فما ينفعش ينجوا وياكلوا مباشر، لازم تنوهوا، ولازم يا ريت توروا لهم المقطع ده في الفيديو. يا ريت تعلموا اولادكم يجيبوا لكم التوت من بره وانتوا تغسلوه،
لصحة أفضل. إحنا ما وراناش حاجة غير إن إحنا ناخد بالنا من أولادنا، فحبيت أشارك معاكم المقطع ده وأفرح ابني بيه. غسلنا التوت ونجعناه وزي الفل. حل على النار أهو، أنزل بيها في شوية ذرة فشار أهو. هنا بقى مش هحط معلقة، ليه؟ أروح الحلة يمين وشمال زي ما انتوا شايفين كده، عشان الفشار يتطجش معايا بسرعة وما ياخدش وقت أهو. لا مش هقلبه بمعلقة خالص ولا هاجي بيه في أي حاجة زي ما انتوا شايفين كده. بس هنا ونغطي عليه 5 دقايق وأقل كمان أهو، على نار هادية على فكرة. أدي الفشار بتاعه أهو، فارجع كله وتك تك تك في ثواني كان خلص الفشار. خلص الفشار بتاعي، كبيته في الصينية وطلع ولا أروع من كده. محطتش ملح ليه يا أم إياد؟ ابني ما بيحبش الملح. يلا بقى عشان النهاردة الخميس ونبسط أولادنا. يلا يا إياد عبي الفشار ليك ولأختك أهو. شاركت الفيديو معاكم، وده روتيني يوم الخميس وطريقة سهرتي مع ولادي، وقعدنا وخلصنا وحكينا مع بعضينا، ومفيش مذاكرة النهاردة يوم الخميس راحة. نصبح إن شاء الله بخير وسلام، بكرة الجمعة مذاكرة ودروس. وهنا ادي الفشار معانا اللي اياد عباه في العلب بتاعته، وادي التوت اللي غسلناه ونجعناه، وابني عرف طريقته. استحالة ياكل من تحت الشجرة. والسلام عليكم.